وحشتوني أوي، أوي يا أحلى ناس في الدنيا من القصة اللي فاتت. مين فينا ما فكّرش إن هو يغيّر حياته، واتمنى يا سلام لو يعيش حياة مش حياته، ويختارها على مزاجه. ده اللي حصل مع تسنيم، فكّرت إن هي تغيّر حياتها، وحصل فعلًا، وعاشت قصص وحكايات لمّا قررت تغيّر قصتها، والنهارده هنعيش معاها قصة جديدة خالص. يا ترى تفتكروا القصة النهارده هتبقى حلوة والّا هتعيش مأساة؟ تعالوا هنشوف مع بعض، وما تنسوش لو قصة النهاردة عجبتكم ادعموني باللايك والكومنت، وما تنسوش تشتركوا في القناة علشان تنضموا لعيلتنا اللي هتكبر بيكم. ويلا بسرعة بسرعة نبدأ في قصة النهاردة. أنا مستعدة أعيش قصتي الجديدة. طب قوليلي تحبي تختاري ولا اختارلك أنا؟ لأ، أنا عايزة أختار المرة دي، عايزة أكون مشهورة وبعيش حياة مختلفة تماما والناس كلها تعرفني. بس كده قصتك وحكايتك عندي، يلا نبدأ فيها. ومرة واحدة كانت تسنيم في مكان مختلف تماما. خلاص يا أستاذة، جاهزة علشان نصور المشهد بتاع النهاردة؟ أيوة أنا جاهزة أهو، هنصور دلوقتي. أيوة يا أستاذة، يلا بينا. وبدأت تسنيم تروح علشان تصور المشهد بتاعها، وبعد ما خلصت كان المخرج بيقول: تمام كده يا فنانة، تعبناكي معانا. لا يا أستاذ مهاب خالص، أنا كنت مبسوطة جدا وأنا بشتغل معاكم، هستنى بقى الفيلم لما يتعرض. احنا كمان اتبسطنا أوي واحنا شغالين معاكي، إن شاء الله هيكسر الدنيا. يلا سلام، أشوفكم على خير بقى. وبدأت تسنيم ترجع أوضتها تاني علشان تجهز حاجتها، ومعاها المساعدة بتاعتها اللي هي أصلا صاحبتها من وهم صغيرين. ياه، أخيرا الواحد خلص. أنا محتاجة أروح أستجم كده يجي شهر شهرين في الساحل ولا حاجة. ومين سمعك بجد هتبقى أحسن أجازة. صح، سمعتي عن جروب الدفعة؟ الجروب اللي معمول ده على الواتساب. إيه؟ جروب إيه ده؟ لأ معرفش عنه حاجة. أنا يا ستي من يومين كده لقيت نفسي في جروب مكتوب عليه جروب الدفعة، وبعد ما دورت كده وبصيت لقيته بتاع مدرستنا القديمة، وأغلب صحابنا على الجروب ده، بس لسه بقى بيدخلوا الباقي، وكانوا بيسألوا عليكي حتى عايزين رقمك، بس قلت أشوفك الأول توافقي إن انت تخشي ولا لأ. ياه، بجد؟ مدرستنا القديمة؟ أنا وحشتني الأيام دي قوي. طب قوليلي انت ايه رأيك، أدخل ولا لأ؟ هو في الأول والآخر اللي يريحك، بس على فكرة يعني هو موجود على الجروب وما اتجوزش على ما أظن يعني. ايه ده، انت بتتكلمي على مين؟ بتكلم على زين يا ستي. ياه، انت لسه فاكرة؟ يا ستي ده احنا كنا لسه صغيرين قوي. ايوه ايوه، ما انا عارفة برضو، بس قلت اقولك يعني علشان لو بتفكري تخشي ولا حاجة. ايوه طبعا هدخل، دخليني دخليني وش. انا قلت كده برضو، اعملي حسابك ان هما ممكن يتجمعوا يوم الخميس اللي جاي بقى. ايه ده، بجد؟ طب خلاص احنا ممكن نروح. مش انتي هتروحي برضو؟ ده انا اروح معاكي المريخ، هو انا ورايا غيرك؟ طب يلا يلا، احنا هنرغي بقى كتير كده، يلا ورانا حاجات عايزين نلمها علشان نلحق نمشي. وبدأت تسنيم تلم حاجاتها علشان تروح بيتها أخيرا بعد تصوير كتير قوي. وفي نفس الوقت ده، لكن في مكان مختلف تماما، وبالأخص في شركة الدسوقي. يا زيزو يا زيزو، جبتلك الخبر، إنما إيه التمام، أستاهل عليه حلاوة. إيه أخد الصفقة؟ صفقة إيه بس؟ اعلى بأحلامك، اعلى يا زين. أسهم الشركة المنافسة وقعت في البورصة مثلا؟ يو يا زين، ده انت دماغك شغل بس، هتفضل قفل طول عمرك. اخلص يا مهاب، خبر ايه اللي انت جايبهولي يعني؟ جروب الدفعة اللي انت فيه بس مش معبرنا وبتتنك علينا، دخلت فيه تسنيم. تسنيم؟ تسنيم مين؟ مش فاكر حد بالاسم ده. يا زين علي انا برضو. تسنيم يا سيدي، تسنيم يا روميو، حبيبة القلب بتاعت المدرسة اللي انت من وقتها قاعد على ذكراها. ومين قالك يا ناصح ان انا قاعد على ذكراها؟ ده انا نسيتها هي شخصيا، انا مركز في شغلي وبس. يا شيخ، امال مين اللي متابعها على كل السوشيال ميديا، واول ما تنزل صورة ليها تفضل فاتحها وتقعد قدامها هيمان؟ قلتلك مش على مهاب. امشي يا مهاب من هنا بدل ما احدف عليك حاجة. ماشي، بالراحة بالراحة يا زين، أنا حبيت بس أقولك وأعرفك إن هي هتيجي التجمع بتاع يوم الخميس.
وانا مش هاجي في حتة. لا هتيجي يا زين، والله هتيجي. اطلع برا يا مهاب، قلتلك اطلع برا بدل ما هرفدك من الشركة، مش هخليك فيها. لا وعلى ايه؟ طيب احسن انا طالع يا زين الزنازين انت. يا تسنيم، اخيرا هعرف اشوفك تاني. بس يا ترى لسه فاكراني ولا الشهرة اخدتك ونسيتك كل اللي انت عارفاهم من زمان واتغيرتي؟ يا رب تبقي لسه فاكراني يا تسنيم. زين الدسوقي صاحب شركات الدسوقي للاستثمار العقاري، وهي أكبر شركات عقارات في البلد. بيحب تسنيم من صغرهم، أو كانوا بيحبوا بعض من صغرهم، لكن هو قلقان، مش عارف هي لسه فاكراه ولا لأ، أو حتى هو مش عارف هو لسه بيحبها فعلا ولا هي كانت مشاعر مراهقة. تعالوا نرجع لتسنيم في بيتها. شفتي يا تسنيم لما دخلتي الجروب فرحوا ازاي قوي ان انت بقيتي معاهم؟ كانوا مفكرينك بقى ان انت بقيتي تنكة وبقيتي شبه ناس كتيرة لما بتتشهر. ايوه بجد انا اتبسطت قوي ان انا دخلت معاهم. ياه رجعوني الايام زمان قوي قبل الهم والشغل والجري في وسط الناس وفي وسط الدنيا. طب ومفيش حاجة كده بسطتك برضو؟ يا بنتي صدقيني بطلت افكر فيه، انا بقيت مركزة في شغلي وبس، في شغلي وبس يا نور، مش في حاجة تانية. طب بذمتك ما نفسكيش ترجعوا للأيام اللي كنتوا فيها مع بعض؟ أكيد نفسي، بس ما اظنش ان هو ينفع، بقى مستحيل، وبالأخص من بعد ما جه يتقدم لي واترفض. ما اظنش ان احنا ينفع نرجع لبعض تاني. طب تفتكري ليه ما خطبش لحد دلوقتي؟ مش يمكن علشان لسه بيحبك يا تسنيم؟ لا هو خطب على فكرة، بس ما كملش. اوبا اقفش، عرفت منين ان هو خطب وما كملش يا تسنيم مع انك ما بتفكريش في الموضوع؟ ايه تقريبا انت اللي قلتيلي. ايوه انت اللي قلتيلي يا نور، انت ناسية ولا ايه؟ لا انا ما قلتش حاجة زي كده لاني معرفش اصلا ان هو كان خاطب. ايه ده، انا جعانة قوي قوي يا نور، تحبي نطلب اكل؟ اهربي اهربي كالعادة يا نور، قفشتك برضه. ماشي اطلبي لي اكل. قوليلي صح، هتروحي يوم الخميس ولا ايه؟ ايوه طبعا هروح. انت ما شفتيش يا بنتي وانا بعت لهم على الجروب ان انا رايحه؟ ايوه صح انا شفت ان انت رايحه، بس يا ترى هو رايح ولا لا؟ يوه ده انت رخمه يا نور، انا قايمه. طب ما تنسيش الاكل، طيب خدي يا بنتي. وفي بيت زين الدسوقي كانت دخلت عليه اخته زينه. يا زين يا زين يا زين يا زين يا زين. ايه على مهلك يا زينة، عايزة ايه؟ في ايه؟ هو اللي انا سمعته ده بجد؟ ايه اللي سمعتيه يا ستي؟ ان جروب الدفعة بتاعكم هيتجمع تاني؟ اجي معاك يا زين، انا بحب الدفعة بتاعتكم اكتر من بتاعتي، اجي معاك علشان خاطري، علشان خاطري يا زين. ايوه يا ستي هيتجمعوا، لكن انا اصلا مش رايح. ايه ده، ليه كده يا زين؟ ده انا كان نفسي اشوف تسنيم واتصور معاها، يا ابني دي مكسرة الدنيا. ما انا اصلا مش رايح مخصوص علشان تسنيم دي. ايه ده، انت لسه زعلان يا زين؟ ده انا قلت ان انت نسيت. لا ما نسيتش ولا عمري هنسى. بس هي يا زين ملهاش ذنب. هو اصلا الذنب كله ذنبها، مادام هي عارفة ان ابوها هيرفضني، ليه خلتني اروح من الاول وتخليني اتهان واتهزق بالشكل ده من والدها؟ دي حتى يا زينة ما فكرتش تتصل بيا تعتذرلي او تقولي ان هي عايزاني وواقفة جنبي. من وقتها وهي قطعت علاقتها بيا، انا لا يمكن اروح واشوفها تاني. هو انت لسه بتحبها يا زين؟ حبي ليها من عدمه مش هيخليني انسى اللي حصل منها. انا مش رايح يا زينة. طب ما تروح يا زين، ما يمكن غصب عنها، مش انت اللي بتقولي اللي بيحب حد بيروح له؟ ما تروح لها، اسمع منها. انت علمتني دايما ان انا اسمع مش احكم بس، يمكن فعلا كان غصب عنها وقتها. سيبيني يا زينة لو سمحت دلوقتي، عايزة اخلص شغل. فكر يا زين، فكر علشان خاطري، وخد القرار الصح. انت من وقتها اصلا وانت مش زين اللي احنا نعرفه، مش زين اخويا. لو ده هيرجع لك كرامتك روح، ولو دوت هيشفي وجعك روح يا زين، لكن اوعى تكابر، اوعى تكابر يا زين، وهسيبك تكمل شغلك. وزينة سابت زين ومشيت، وهو فضل يفكر تاني
لكن مع نفسه ما قدرش ينكر الحقيقة إن هو فعلا لسه بيحبها، لكنه موجوع قوي منها وحزين. ما هو مش هيقدر يشيل سنين من عمره فضل يحبها في الوقت القصير ده، هو حتى معرفش يحب غيرها. طب يا ترى فعلا هيروح ويواجهها ويشوف يمكن غصب عنها، ولا يفضل في البعاد أحسن؟ وحتى صاحبه مهاب مع حق، هو فعلا فاتح كل صورها وعمل لها ألبوم عنده. طب فعلا هيروح ولا لأ؟ وهو خلاص التجمع بتاعهم هيبقى بعد بكرة. وفضل يفكر. رجعت تاني يعني؟ أيوة يا نور، أيوة لسه بحبه، بس أنا معرفش هو لسه بيحبني ولا حبه اتحول لكره ليا من وقت ما بابا رفضه. وكمان أنا ما كلمتوش من وقتها، كان المفروض أكلمه وأقوله إني بحبه وإني ما كنتش أعرف رد فعل بابا ده، بس أكيد هو بيكرهني وخايفة أروح أشوف في عينيه نظرة وحشة أوي ليا. بس انتي وقتها كان غصب عنك، باباكي هو اللي أخد التليفونات وقفلها وحتى صفرك بعديها على طول. انتي ملحقتيش تعملي حاجة يا تسنيم، ليه بتشيلي نفسك ذنب مش ذنبك؟ ومش يمكن هو كمان لسه بيحبك؟ ويمكن لأ، يمكن لسه بيكرهني. أنا خايفة أوي، خايفة أوي يا نور، مش عارفة أروح ولا لأ. انتي ايه رأيك؟ اللي هتقوليلي عليه أنا هعمله. أيوة طبعا يا تسنيم، لازم تروحي وما تقلقيش، أنا هبقى واقفة معاكي، لو حصل أي حاجة هنمشي على طول. لكن كمان لازم تواجهي، لازم تقوليله الحقيقة وإيه اللي حصل، ولو وافق خلاص، ولو رفض تبقي انت عرفتي. وما تعلقيش نفسك بحد هو نسيكي، أو يمكن يكون فاكرك وانت اللي خايفة تقربي. فالحالتين انت اللي هتبقي خسرانة مش هو. روحي وواجهي يا نور وما تخافيش، أنا واثقة إن زين لسه بيحبك. معاكي حق يا نور، أنا لازم أواجه مهربش، لازم أقوله ولازم على الأقل أعتذرله، حتى لو الاعتذار اتأخر، بس على الأقل أشيل الذنب مني بدل ما أنا ضميري قاعد يأنبني كل يوم كده. انتي صح. أيوة بقى هي دي تسنيم، يلا بقى علشان نشوف هنلبس ايه من دولابك. ايه ده، هو انتي ناوية تلبسي من دولابي إن شاء الله؟ أمال هو في حد يبقى قدامه دولاب الفنانة تسنيم ويسيبه ويمشي؟ طبعا لأ. وبعدين ما تدقيش يا تسنيم، ما دولابي هو دولابك. يلا بقى علشان نشوف هنصالح زين ازاي. وجه اليوم المنتظر اهو، سمعت كلامك وجينا وشكله مش موجود. طب وايه المشكلة يا تسنيم؟ احنا جايين نقعد مع اصحابنا، واسكتي بقى لحسن حد ياخد باله، تعالي نسلم عليهم. الفنانة بتاعتنا وصلت اهي. وحشتوني قوي. ازيك يا مهاب؟ ازيك يا عمر؟ ازيك يا سندس؟ وحشتوني بجد قوي، انا اتبسطت قوي ان انا هشوفكم النهارده وهقعد معاكم. يا تسنيم، بقالنا قد ايه ما شوفناكيش، على طول بس بنشوفك على الشاشات طبعا. احنا كلنا كويسين، انتي قوليلنا عاملة ايه واخبار الفن بقى والشهرة معاكي ايه؟ الشهرة مش احسن حاجة، انت حياتك دايما متراقبة، فما اظنش ان هي حاجة مريحة قوي بصراحة. ايه يا جدعان، هي تسنيم ظهرت نور تختفي؟ ما انا جنبها اهو، طب سلموا علي حتى. يا خبر يا نور، ده انتي وحشتينا طبعا. احنا نقدر نستغنى عنك؟ ده انتي كنتي اكتر واحدة بتطلعي عينينا بالمقالب بتاعتك. وفضلوا يتكلموا مع بعض ويستعيدوا ذكريات الطفولة، وزين لسه ما ظهرش. وتسنيم استريحت من جواها إن هي هتشيل العبء ده من عليها، وهو اللي ما جاش، هي ملهاش ذنب. لحد ما مرة واحدة لقيت صوت من وراها. ازيك يا تسنيم؟ كويس ان انتي لسه فاكرة اصحابك. ازيك يا زين؟ لا طبعا، أنا ما أقدرش أنساكم. ياه، زين الدهشوري اللي هيقعدنا في بيوتنا وهيقفل شركاتنا. ازيك يا زين، عامل ايه؟ ناوي تقفل شركة مين المرة دي؟ ازيك يا عمر، عامل ايه؟ لسه فقري زي ما انت. يا ابني انا بقفل شركات ليه؟ انا بشتغل في السوق، اللي مش قد السوق يمشي، ولا ايه؟ وفضلوا يتكلموا مع بعض، وكل واحد يقول بإيه يعمل إيه وعايش حياته إزاي، ويفتكروا كمان ذكريات زمان. لحد ما نور وزين، لحد ما تسنيم وزين بقيوا قاعدين مع بعض. شكلك بقيت جامد قوي في شغلانتك يا زين. زي ما انت كمان جامدة في شغلانتك يا تسنيم. طمني عليك وطمني على زينة، ليه ما جبتهاش معاك؟ كان نفسي اشوفها قوي. ان شاء الله المرة الجاية. انا مش عارفة اللي انا هقوله دلوقتي ده هو ده وقته ولا لا، بس اللي انا عارفاه
وشايفاه في عينيك يا زين إن أنت زعلان، وزعلان مني أوي، بس أنت ما تعرفش اللي حصل. ما تقوليش حاجة يا تسنيم، لأني عارف اللي حصل، عارف إني بعتيني وسبتيني تايه. لأ، لأ يا زين، أنا عمري ما بعتك ولا كنت أفكر أبيعك، بس أنت بعد ما مشيت أنا ما كنتش حتى أعرف رد فعل بابايا. أنت بعد ما مشيت أنا لقيت بابا أخد مني كل التليفونات ومنعني عن الدنيا كلها وسفرني برا، وبرا درست سينما، علشان كده بقيت دلوقتي شغالة ممثلة، وما كنتش عارفة أرجعلك ولا عارفة أكلمك، لأن وقتها بابا منعني وقطعني عن كل الناس. ولما رجعت كنت عايزة أكلمك، بس خفت ترفضني أو تفكر إن أنا خذلتك. أنا كنت كل يوم بتقطع يا زين، بتقطع وزعلانة إن إحنا بعدنا. أنت الوحيد اللي أنا حبيته يا زين، أنت الوحيد اللي أنا عشت معاه طفولتي ومراهقتي وشبابي. بس أنا حقيقي آسفة على اللي عمله بابا، وآسفة إن أنا ما قدرتش وقتها أعمل حاجة، بس صدقني كان غصب عني يا زين. ياه، لسه فاكرة تشرحي لي؟ طب ولما رجعت ما جيتيش ليه تقوليلي؟ خفتي من ايه يا تسنيم؟ ما خفتيش طب عليا؟ ما خفتيش على كسرة قلبي؟ ليه يا تسنيم عملتي فيا كده؟ ليه؟ أيوة خفت من ردة فعلك يا زين، علشان أنا أكتر واحدة عارفة ردة فعل زين لما يكون زعلان، وكنت عارفة إن أنت وقتها مش هتسمعني، هتقولي ليه جاية دلوقتي تقوليلي كده؟ معرفش، بس أنا كنت عايزة أقولك وأفهمك، على الأقل لو مش هينفع نرجع نبقى بنحترم بعض، نبقى بنتكلم مع بعض. أنت أنت الصديق الوحيد يا زين اللي أنا كنت بستريح معاه، على الأقل نحترم صداقتنا ونقدر نفضل في حياة بعض. أنا آسفة يا زين، أتمنى إن أنت تقبل اعتذاري. مش عارف يا تسنيم اقولك ان انتي اتأخرتي ولا جيتي في وقتك. انتي اتأخرتي علشان في سنين كتيرة قوي ضاعت مني وانتي مش في حياتي، وجيتي في وقتك لان انا كنت زي الغرقان اللي بيتعلق بقشاية، كنت مستنيكي. مش هكابر وهقول ان انا لا نسيتك. انا الكل كان بيشوف حزني علشان ان انتي بعدتي عني. انا معرفتش اي حاجة عنك غير لما ظهرتي الممثلة الشابة الجميلة تسنيم على الشاشة. غير كده انا ما كنتش اعرف عنك اي حاجة. حاولت ابعتلك واكلمك لكني خفت تجرحيني تاني، وانا لو اتجرحت منك تاني هبقى وقتها هكون بكرهك. بس تخيلي ان انا معرفتش اكرهك كل السنين دي يا تسنيم. فضلت عايش على ذكراك، حتى لما خطبت معرفتش انساكي بيها وحسيت ان انا بظلمها فسبتها. وايوه، انا كنت متعلق بكلمة ان انتي لسه فاكراني يا تسنيم. وانا دلوقتي كبير وقادر اعتمد على نفسي، ويمكن زي ما بيقولوا في السوق كلمتي سيف وعقد. ومش هقول ان انا عايزة اكون صديقك، مش هقول ان انا عايزة اكون صديقك تاني يا تسنيم. لا، انا عايزة اكون جوزك. كفاية اللي ضاع من عمري وانا بدور عليكي في وشوش الناس ومش لاقيكي. لسه بحبك، ولو انتي لسه بتحبيني اتمنى توافقي عليا. لكن لو شايفاني صديق بس فانا مش هقدر اكون في حياتك تاني يا تسنيم. أنت بتقول إيه؟ أيوة طبعا موافقة أتجوزك، أنت هتهزر؟ ايه ده؟ انتي واعية قوي كده؟ أيوة واقعة في عشق الزين، ما نسيتيش حاجة يا تسنيم؟ ولا عمري هنسى يا زين. بس أتمنى إن أنت ما ترفضش شغلانتي، في ناس كتيرة قوي بترفض إن أنا أمثل، اوعى تكون منهم يا زين. عمري ما اقف قدام حاجة انتي بتحبيها يا تسنيم. انا هبقى سندك وظهرك واكبر داعم ليكي. وفي لحظة كانت رجعت تسنيم الحقيقية لحياتها. ياه، أما قصة تجنن. انت ليه رجعتني؟ انا كنت عايزة اكمل مع زين على فكرة. يعني تحبي ارجعك ولا تعيش القصص اللي باقية يا تسنيم؟ لا، عايزة اعيش القصص اللي جاية. ولحد هنا نكون خلصنا قصة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تقولولي في الكومنتات واللايك والشير واشتركوا في القناة وتفعلوا زرار الجرس علشان توصلكم كل القصص اللي جاية اللي هتعيشها تسنيم وهنعيشها معاها. وقولولي لو انتم مكان تسنيم هتعيشوا في القصة مع زين ولا تختاروا تعيشوا قصة تانية. وخلوني
أرحب بشيماء من اليمن، صاحبتنا وصاحبة القناة. مبسوطة قوي قوي يا شيماء إن أنا عرفتك، وانتم كمان قولولي تحت بتتابعوني منين واسمكم ايه علشان أسلم عليكم القصة اللي جاية، ونبقى كلنا أصحاب ونكون عيلة كبيرة قوي هتكبر بيكم. هتوحشوني قوي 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 يا أصحابي للقصة اللي جاية، واستنوني في الحكاية اللي جاية من حكايات مريان. بحبكم، باي.